السلام عليكم الاخوان ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نهضروا على واحد الموتور اللي صراحة داخل بقوة من فئة 125 من عند شركة ماكبور RX 125، دراجة style adventure ولكن موجهة للاستعمال اليومي والرحلات الخفيفه. هي ماركة اسبانية اللي كتجمع بين التصميم الاوروبي. ماكبور RX 1 جاية باش تنافس السوق الاوروبي والتصنيع الاقتصادي. الموتور فيه محرك 125 و monocylindre، يجينا التبريد ديالو بالهواء، 10.5 ديال الخيل، 5 ديال الفيتاسات. côté ديال الرويد عندنا spoke ديال 19 القدام مع suspension طويلة اللي مريحه في الطريق. من ناحية ديال الفرانات، disque القدام واللور CBS، والعلو ديال السرج مناسب، والوضعيه مريحه سواء في الطريق الطويلة او وسط المدينه. والوزن ديالو خفيف شوية كيخلي التحكم سهل بالنسبة للمبتدئين. كنت كتقلب على 125 adventure اقتصادي ومريح وبشكل عصري، فماكبور XR 1 125 اختيار زوين وبثمن معقول. ودابا سالينا الفيديو. الى عجبكم الفيديو الاخوان ما تنساوش subscribe وخلي لي الراي ديالكم في الكومونتيرات.